السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عنا هذا unboxing، هذا السيارة اسمها Fancy RC Stunt Atom Max. هذا ونعملها unboxing. يلا. هذا بس هذا السيارة هذا ال box في هذا السيارة. wow، شوف شوف هيك وهيك، وكمان في اشي كمان هون. Cut. هو يمكن هاي. وهون عنا controller هون، شوفوا هيك. وعنا بطارية و charger، وهون عنا instructions. يلا. Okay. هون عنا كتير بطاريات، عنا double A's. ممكن بالسيارة، صح؟ احنا حطينا البطارية، كان جزء واحد extra، وكمان charger عشان البطارية. الله، شوف. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. من فضلك فعل الجرس ليصلك كل.